من عاهد وفى ووعد الحر دين عليه. يعني وعدناكم بان التسليم غادي يكون قبل سنه، والحمد لله تم التسليم قبل سنة في هذا المشروع كما كتشاهدوا اللي كيتواجد قرب مرجان طريق كازا. والحمد لله مازال متوفرين عندنا جوج ديال ثلاثة ديوبليكسات وجوج ديال الشقق ما شاء الله في la tranche الاولى، وتفضلوا معنا تقوموا بالزيارة ديالهم. اخوان، هذه هي l'entrée ديال les appartements كما كتشوفوا، هذا ال couloir ما شاء الله ب l'habillage. هنايا كاينين الاخوان عندنا les duplex كما كتشوفوا، les duplex الاخوان كاينين باقيين عندنا جوج ديال les duplex هنايا وربعه les appartements في la tranche الاولى. علاش كنهضر الاخوان؟ كما كتشوفوا الجريدة ديالها، كتشوف la fontaine، عندك صالون كبير اللي هو هذا، ال meuble TV ب l'habillage، فيها الاخوان salle toilette des invités اللي هي هذه، cuisine، la cuisine ديالها الاخوان اللي هي هذه. اسمحوا لينا، كتمشي تريون الاخوان بحالها بحال les appartements، وعندك هنا l'accès لهاد الجريدة كما كتشوفوا. يعني عندنا les duplex وعندنا les apparts وعندنا les studios الاخوان كما كتشوفوا. هادو les duplex، deux chambres، salon، salle de bain اللي هو هذا و salle de bain، وعندك la chambre الاولى اللي هي هادي. يعني projet الاخوان غزال ما شاء الله، كيتواجد قرب مرجان حدا ديكاتلون، وعندنا كذلك حتى حدا ماكدونالد طريق كازا. ومرحبا بكم الاخوان، واي تساؤل كيطرح في الاذهان ديالكم تواصلوا معنا عبر الارقام اللي كتظهر على الشاشه. مرحبا بكم.